يا الله، السلام عليكم. حلقة جديدة نبتديها بالصلوات على محمد وآل محمد. اخوان، اليوم طلعنا للصيد، اول طلعة بالموسم، موسم خير على الجميع. ابو حمود العلم، الدراج زين كله. هذا كله بحله، كله جوشه. لان يضموها زي هذا الشوي. هاي بعدنا شلون خلينا عن هاي النار. ابو نور، عبود، شلونك؟ هذا ادهم ابو ثريب، ادم، العفو، مو ادهم، ادم. واليوم طلعنا طلعه حلوة مال صيد وونسه، وهاي اجواء خرافية. بس اخوان الجو حار، بس طلع الصبح مو نهار كامل. هاي مخلفات الحرب هسه اخوان، هاي من الكميل، هاي كلها شيل الالقاد، تدخل الوصاخه، هاي كلها نشيلها، ما نخلي كل شيء. هاي بتكافي نار سوي بعد. هاي الغابة، هاي مال زيتون. عندنا نقص صديق عماد ابو محمد، قلنا له تروح، قال لا عندي شغل، راح يشتغل على باب الله، الله يرزقه ان شاء الله. بس ليش حصته ضمنا له، هاي حصته ضمنا له، هي هنا ضمنا له حصته. بس شوف انت لو جاي ويانا هاي اللي قاعد احنا شو تسوي بالهذا؟ هاي على مود ونسه، على مود الطلعة الحلوة. وهاي مثل ما تشاهدون هاي الكساري مالتنا، هاي اللي نوع الكساري والعتاد. هاي آته، جيب لي الباكيت مال الطلقات مال عمك. وهاي الام البطة كرال، حط لها جلد مال صخل. كرال، هذا جلد اصلي مال صخل، مال جده، مال جد عبود. هذا اثري. هو نور، هاي هذا مال من هذا الجزء؟ مال جدو. مال جدو. اخوان هذا الطلاق هسه نزل جديد. هذا طلق رهيب، درجه اولى. هذا مالنا تصنيعنا العراق، هيئة تصنيع الحربي، شركة الصناعة الحربية العامة، شركة الصقر الباشق لجابات الصيد. ننصح به، هذا ننصح به، ننصحكم به، خوش طلق هذا. من ابو جعفر. زين. من خوينا ابو جعفر، حافظ القاضي. حافظ القاضي، ابو جعفر تلقونه، ومحلات يعني هواية محلات لنا، احنا ما نسوي اعلان عليهن، بس موجودات لنا. والاسعار كيف الواحد ليش ما يريد يبيع خليه يبيع. هذا الشاي الزين. هاك صورني. جاي شوف، جاي يسجل. والله يمكن ما مسجل. لا جاي يسجل فوق، جاي يسجل، جاي يعدل. هي جاي. وهذا الصيد مالنا اخوان، تحياتي للجميع، سلامكم العافية ان شاء الله. ونسه، هي ونسه، هاي ونسه. في صيد في البيت؟ زربان؟ لا في البيت، في البيت، واحد بالبيت قاعد لا تونس، يطلع تونس. هاي باكيت طلقات 25. وشنو اليوم؟ اليوم لا بوبو. لا بوبو. لا بوبو اللطيفين. قاعد.